حسمعكم كيف حالهم، كيفهم حبايبنا. اكيد. si bémol majeur. كيف حالهم، كيفهم حبايبنا، عم يبعدوا البعد دوبنا. سلم عليها واحكي لها قلبي يا، سلم عليها يا واحكي لها قلبي هواك، كان الهوى يحكي معي. فراس. شباب. okay فراس، انت ضوينا الاخضر، يعني ما راح نفتح لك البردايه، وغنيت موال غريب الشكل يعني. صح. مشان هيك حبينا نسمعك بغنية عادية. المغنى بالنسبة لك كثير هين مع الايقاع، هذه شغلة منيحة.